السلام عليكم. طيرة بيضة مجنبرة، حبة طويلة طبعا، طيرة جاهزة. فحل تم برادو، فحل جاهز طبعا. فحل بدوفان ابيض مجنبر كريست. طيرة لارجيت بندوقة حبة طويلة. وفحل لارجيت برضو حبة طويلة بندوقة، طبعا كله انتاج بلدي، كله انتاج البلد. فحل لارجيت ما شاء الله. وهي الطيرة لارجيت. وفحل تمبرادو. وفحل بدوفان ابيض مجنبر كريست. وهي طيرة بيضة مجنبرة. وان شاء الله اللي بده ما راح نقصر معاه. طبعا يا اخوان كله بلدي وانتاج بلدي. الموقع طبربور، اخوكم ابو زيد.